سلام الله عليكم، مرحبا بكم في قناتكم جلوس عالم المجانية والرف. كل عام وأنتم بألف خير. لجميع الأمة العربية لها ألف خير. إذا درسنا اليوم هو الحصول على مجانية تصلك إلى منزلك. إذا قبل أن نبدأ ألا تبخل علي باشتراك القناة وتفعيل خاصية الجرس لتتوصل ما هو كل جديد إن شاء الله، وعمل لايك لهذا الفيديو. إذا نبدأ في هذا الشرح. هذه الطائرة الإكترونية وهنا سنحصل عليها بالمجال. هل الموقع يقوم ببيعها؟ هذه هي الطائرة وهنا سوف نحصل عليها بالمجال. تقوم بالذهاب إلى أسفل الموقع إلى آخر الموقع، ثم تضغط على كونتينيو هنا معنى الاتصال بنا، ثم هنا تضع الاسم الخاص بك. هنا تضع البريدي الإلكتروني الخاص بك، وهنا رقم الهاتف، لا يهم أي رقم هاتف، وهنا الميساج. هنا تضع سأترك هذه الرسالة أسفل الفيديو. هذه الرسالة سأتركها في الديسكريبشن في المدونة، ثم تضغط على قبولي، تقوم بالضغط على كوبي، تضغط على قبولي. هنا مكان هذه النقاط تقوم بوضع اسمك، تكتب وهنا في النقاط هذه تضع اللقب الخاص بك، وهنا تضع الأدرس التي تسكن فيه، أدرس عنوان، وهنا تضع زيب كود رمز المدينة، رمز البريد، وهنا تضع كونتيني الدولة أو البلد، الكي ألجيريا الجيري، وهنا تضع سيتي المدينة، انفواي هكذا بهذا الشكل. ثم إرسال رسالة يقول لك أن هنا تم إرسال رسالة بنجاح. سوف تتوصل برسالة إلى البريد الإلكتروني الخاص بك. سوف تصلك المجانية بإذن الله في وقت قصير إن شاء الله. إذا كان هذا هو شرحنا اليوم. لا أعجبك هذا الفيديو قم بمشاركته مع أصدقائك وعمل لايك. وعيدكم مبارك وكل عام وأنتم بألف خير إن شاء الله.